حبيب أخوك كلمة عن الوطن ومناسبة اليوم الوطني. أولاً الله يمسيكم بالخير. ثانياً الوطن غالي، والكلام كله والقصيد والشيلات ما توفي الوطن، الوطن أكبر من كل شيء. فحنا شبهونا بجبل طويق، وحنا إن شاء الله جبل طويق. فحن صامدين وثابتين مع وطننا لين آخر نفس وآخر غاية. فأبارك للشعب السعودي غادة وشعبا اليوم الوطني، والله يعيده علينا وعليكم في أعوام عديدة يا رب العالمين. آمين آمين يا حبيبي. طبعا نبي نسمع من الأستاذ عبد العزيز وبعدها نبي